البوفيه بالشانزليزيه في أسماك بانيه. ليه بواسون، ليه بواسون كتير بحب ليه بواسون، شو بعشق التقطيع والتقديم. بدي شلها راسها واخلي يم عظامها، شو طالع على بالي اكلها. لي بواسون لي بواسون بالسطور راح تصير اتنين. طلع اللي بقلبه ومقليان بحبها هالسموكي هالنور العين. هاي شغلة كتير بتغريك، قديمها بطريقة كلاسيك، هيك بنحط السموكي عبطناه. هلا بتسلخ الجلد ضربة خفيفة على البطن وفركة ملح للريحة تتصير طعمتها منيحة. زتلو الهيئة نسيت وحدة، ساكر بلو. شو هيدا؟ كيف نسيته لهيدا السلطعون الصغير اللذيذ؟ كل دماج نسيته، بس هيك نحطه جوا الصوص وشوية طحين هو المطلوب. هلا بالعجين بحشيه وبصير شكلك شيء ونيالك انت شو محظوظ. حتكون حلو كتير بصحن الفطر كبير. تودلو مو بواسون، او ريفوار.